السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى كلشي يكون بخير، كلشي يكون مزيان. جمعه مباركة عليا وعليكم وباش ما تمنيتو يا ربي. كي بقيتو مع الشتاء؟ كي بقيتو مع بروده؟ فين وصلتو مع الشغل؟ فين وصلتو مع التحضيرات؟ كلشي بخير، كلشي مزيان. ايوا اليوم جيتكم، بقات لي هاد المطيشه اللي شاركتها معكم، بما انه خلصت السيمانه، يعني غتبدا سيمانه جديدة السبت والحد، بما انه غنسخر وبدات هذه شوية كطيب، قلت اللهم نطحنها احسن ملي تفسد في النبيره، نطحنها وندخلها في ال congélateur. اذا جبرت اخرى نمشي للسوق، جبرت اخرى نزيد نطحن شويه، اذا ما جبرتش ماشي مشكل، نجيب اخرى للسيمانه وصافي. خليكم معايا. انا غسلتها طبعا. هادشي اللي كيكون هنايا غير طياب، كطيب وصافي، ماشي شي حاجه. نقطعها على ربعه هكذا عشوائي. ها هي باقه صحيحه، نقطعها غير هكذا عشوائي حيت غطيب وغتطحن، يعني شي ضروري هكذا. حتى حاجة ما تفسد ان شاء الله، كلشي غيتقاد. ايوا كاين شي بريوات، كاين شي شباكيه، كاين شي سفوف. المهم انا جيت نعدل معكم هادشي المطيشه نطحنها، وجيت نعدل معكم ان شاء الله السكر، العسل، استغفر الله، نعدل معكم العسل في الكوكوط هكذا. غتشوفوا الطريقة كيفاش نعدل العسل بالقالب ديال السكر طبعا. واللي وصلت لهنا تخلي j'aime و commentaire طبعا، فضلا وليس امرا. صراحة نتوما تشجعوني حتى نتوما نوض. انا مرة والله العظيم كنعكاز باش نصور، واخا نكون عندي شي حاجة ولا كنعكاز باش نصور، كيجيني العكز. ايوا ديروا متابعه على القناة باش اي حاجة كنحطها كيطلع لكم شنو كنحط. وكنشكر اي وحده كتدخل عندي القناة وكتخلي لي j'aime commentaire و commentaire زوينة. الصراحة كيدخلوا عندي الناس كنقول لهم شكرا والف شكر على كلامهم الطيب و على الكلام الزوين هذا، كلشي من التربية والاخلاق. كنقول لهم شكرا على وقتكم، على دعمكم ليا. واخا قناة غير صغيرة يلاه بديتها، ان شاء الله غتكبر بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضل ديالكم. صراحة ملي كنكون نهضر معكم كنحس نهضر مع شي، كنحس شي واحد معايا في الدار، شي واحد عايش معايا في الدار، كنتعاون معاه ايوا الحمد لله. الله لا يخطينا، الله يلقينا غير بالناس المزيانين يا ربي. عواشركم مبروكه باش ما تمنيتو يا ربي. انا سليمة طيشه ونرجع معكم. ها هي قطعتها كامل، ها هي عشوائي كما راكم تشوفوا. انا نزيد لها كاس ديال الماء ديال العنبه، اللي ما بغاش تزيد ما تزيد حيت هي كتطلق الماء. انا كنزيد لها الكاس ديال الماء ونغطي عليها ونديرها على نار مهيله حتى تطيب كامل، عاد نطفي عليها حتى تبرد، غنطحنها معكم ان شاء الله. هنا بعد ما طيبنا ديك المطيشه درناها طيب، غنجوزو العسل. انا جبت كوكوط وجبت قالب السكر، قالب السكر هدايا طبعا كلشي عارف قالب السكر، ها هو. هنا طبعا غندير له ايترو ديال الماء، ايترو ديال الماء، ونخليه يبات هكذا حتى يذوب كامل قالب السكر. حتى الغدا غنطيبو معكم ان شاء الله. دابا نزيد له ايترو ديال السكر حتى يذوب كامل. طبعا كل مرة غنجي نحبط بالمعلقه، الفوقاني غيهبط دغيا، شوفوا بالحق التحتاني اللي غياخد شوية د الوقت. المهم كل مرة كل ما نجي للكوزينه غنعمل له هكذا حتى يذوب كامل داك السكر، وغدا ان شاء الله نكملوا معكم الطياب وكل شيء ان شاء الله. هكذا ديري به المعسلات، ديري به الشباكيه، ديري به اللي بغيتي، احسن من تشريه اقتصادي وفي الدار. اللي ما عندهاش قالب السكر دير سكر سنيده، حق قالب السكر احسن في المعسلات، في العسل باش طيبي العسل. وكل وحده داكشي اللي عندها. داكشي اللي عندها تخدم به واللي يخرج عليها ان شاء الله. تنكملوا معكم. ها هي مطيشه بعد ما طيبتها، دابا غنجي نطحنها هكذا. بسم الله. انا باقي كنطحن بهاد الطحانه ديال بكري، كتبقى هي احسن من كاملين. نطحنها نساليها معكم ونوريها لكم ان شاء الله. ها هي بعد ما طحنتها خرجت لي هاد الكمية، شكون تلاقي شي 3 الميكات 4 الميكات، خير وبركة. غنعمرها دابا في الميكات وندخلها في ال congélateur. خليكم معايا باش نشوفوا العسل. هو بدا كيصفر، غنحسبوا له 45 دقيقة ونطفيو عليه. ها هو بعد ما فات 45 دقيقة غنفتح عليه. كاين واحد المقطع تقطع لي عن بعد اللي كنت كنصور، عملت له حركته، عملت له واحد ليمونه وجوج عواد ديال القرفه، قرفه عود. ها هو شوفوا، ها شوفوا، يلا فتحت عليه، شوفوا ها هو باقي الغليه باقا. شوفوا كيفاش جا، شوف الغليه باقا فيه. ها هو طبعا دابا يزيد يتقال مزيان هكذا. دابا نزيد له واحد الاضافة، مسكه حره. ها هي انا كانت عندي حبوب، طحنتها. غندير معلقه صغيرة، باش يبقى، يعني الا عملتوه في شي شباكيه ولا عملتوه في شي معسلات ولا، كيبقى العسل مشبر فيهم، ماشي ينشفوا مع الوقت، كينشفوا. عاد عملي مسكه الحارة ما كينشفوش. ها هي معلقه صغيرة ديال المسكه الحرة هكذا، نحركو مزيان. واحد الريحة، شوفوا كيفاش جا، شوفوا ولا اروع. جربوه وما تندموش على الضمانة ديالي. وكنقول لكم حواشاكم مبروكه، واللي لحقت حتى لهنا تخلي j'aime و commentaire طبعا فضلا وليس امرا، وتبارطاجي الفيديو مع ماماك، مع اختك، مع العائلة هكذا باش يستافدوا حتى هما. نقول لكم شكرا وعطله موفقة وبداية سيمانه موفقة ان شاء الله، والله يعطيكم شي خير بحالي فحالكم. فيديو اخر ان شاء الله.